كانت المنافسة في المستوى، ولكن الحمد لله بفضل القدرات تاعنا والتشجيع تاعكم والاشتراك في ال fédération تاعنا الحمد لله غنديروا الميداليه الذهبية. هاد la compétition c'était assez compliqué parce que كنا ناقصين شوية les entraînements، mais الحمد لله on a bien travaillé، on a donné tout ce qu'on pouvait، وان شاء الله نفرحوا نزيدوا نفرحوا بلادنا.